انا قاعده بقالي كذا سنه في البيت، مفيش عرسان بتجيلي. جالي واحد مش عاوزه ارتبط بيه. آه واضطريت اوافق عليه عشان مفيش غيره. بكرهه جدا، ما عندوش ذوق في الكلام نهائي، وكتير بيزعق فيا. فانا مش مرتاحه معاه ومش عارفه اتصرف ازاي. انا عايز، يعني هم بيوزعوا جنيهات دهب للناس اللي بتتجوز؟ يعني انا عايز، يعني فين الجايزه؟ يعني انت دلوقتي عايز تتجوزي راجل انت بتكرهيه قوي عشان هيحصل ايه في المقابل؟ يعني بيوزعوا ايه مع العرسان؟ يعني فهميني عشان محدش يضحك. بيوزعوا ايه؟ هيدوكي ايه؟ يعني عشان انت مسروعه قوي على الجواز. ما هو انا يا اتجوز وانبسط وارتاح ويبقى شريك العمر وحبيبي وحبيبته وبتاع، يا بلاها اصلا.